انطيه خمس كلمات، هو يعطيني خمس كلمات، فكل كلمة اذا ما عرفها العقاب مالته هنا. طلع العقاب، شوف شنو عقابه ويلا. بالدخل. بالدخل. يلا. البهيم. البهيم. البهيم يعني شلون انت بهيم؟ نربع يطلع عقاب، انت عدل لك ثلاث اختيارات. البهيم لك ثلاث مرات. يعني شلون النذل؟ خطأ، هاي واحدة، يلا كمل. لا لا لا. البهايم. البهايم يعني زهايمر. إيه، البهيم. ايه يعني الغث. يلا صحيح. انت هسه انا واحد مو؟ صح، 1-0. يلا. طبعا ايش؟ حمل تسلك. شنو؟ حمل تسلك. حمل تسلك. اي. قبر طمك. لا. قاعد شنو؟ قبر طمك خلصنا منك. قاعد شنو؟ بس خليها معي. حمل شنو؟ حمل تسلك. يعني مثل ايش؟ اعطيني جملة فيها، اعطيني كلمة. ما ان شاء الله شنو اقول لك الجواب فردي. يعني بعد اختيارين؟ حمل تسلك. اقول؟ حمل اقول. حمى تسلك يعني شلون الله يبعث لك حمى، حمى منها تكون تطلع لك نايم حقك وتكومك تسلك سلكم. هسه اختار واحد. يلا. بيتك على اساس انه 1000 وحده. الزهرة؟ راشدي شوف وش كبره؟ بس عليك اضربك راشدي كلش قوي. وخلدك. لا لا. ابو الطقه. الطراحه معناتها الطرحة. الطراحه معناتها الطرحة. الطراحه معناتها الطرحة. يا يابا. الطرحة هاي مال النسوان يلبسن. اي طرحه. طرحه لو عنده شعر. طراحه. طراحه طراحه. تريد الطراحه ما اعرف. يلا ماكو؟ فراش صغير بالقاع. لا انا قلت لك انا. قلت لي فراش لك. اسحب اسحب. يا زهراء. خشبه خمس خبشات. العقاب هو تقول خشبه السقف خمس خشبات، تقولها خمس مرات. شو اقول؟ واذا ما قدرت راشدي. لا شو لك بيها؟ اقراش مكتوب شعري. اي بس مو راشدي. خشبة السقف خمس خشبات، واذا ما قدرت تعطيني راشدي خمس مرات تقولها. خمس مرات. خشبة السقف خمس مرات. ولا ما راشدي مكتوب. ايش فيك هسه مو جاي احكي، انت قاطع. انا هسه ملاك اثنين. يلا يلا عيد عيد. خشبة السقف خمس مرات. مو خمس مرات، خمس خشبات. خمس خشبات. واحدة. خشبة السقف خمس خشبات. واحدة. خشبة خمس. يلا عيد. خمسة خمس خشبات. اعمل نفسك ميت. تعال تعال يا غالي. قرب. شنو؟ ترى انا رجعت بعدني هسه يلا. خشبة الخشبة خشبة خمس مرات. عمي اضرب. مثلا. جبت لك وحده من هاي الزينة. يبعث لك حمي. ببور. ها؟ ببور. لا يا رب خلنا نجيب. مو دبور. يلا ببور. بس خلينا مكان الجملة شيء يحكي مطبخ. مطبخ كل شيء. خل اقول لك فرد. لا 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 هذا. ببور؟ ايه مو دبور. طاوة؟ لا. ها خاشوقي؟ لا. شنو هاي مثل الآلة اللي تسخن الأكل. فهمت؟ بس عندنا ببيتنا. إيه. هذا شو اسمه طباخ. اي يسمونه ببور. اسحب. طيب اسحب اسحب خلينا نشتغل. والله خلينا نشوف. شمس مشمسة ثلاث مرات. إذا ما قدرت أضربك دفرة. وأسوي ريحتك زفرة. يلا. شمس مشمسة. بسرعة بسرعة. شمس مشمسة. شمس مشمسة. خمسة. شمس مشمسة. شمس مشمسة. لا لا. سوا بالأقصاد. مو قلت لك مكتوب ثلاثة. لا، اسويها أربعة. شنو هي؟ أربعة؟ تجيب شمس مشمسة، شمس مشمسة، شمس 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 مشمسة، شمس مشمسة، شمس مشمسة. كمل، يلا روح. برنجي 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 برنجي. ما اعرف انا، تعرف وين موجود هو؟ اي. موجود بالانسان. بالانسان باي مكان موجود. برنجي. ثلاثة. برنجي، اسحب. أربعة، خمسة. برنجي يعني شيء مرتب موجود بالانسان، يصير الانسان مرتب، البيت مرتب. يا شباب برنجي. برنجي. من تبا تواضع. اسحب اسحب خويا عامر. لا انا كمان متواضع. لا اسحب مني. سوي شيء، طول ايدك، طول ايدك. يلا. غمض عينك. بس اذا عصبي ايش بيك؟ شلون؟ كم مرة؟ خمسة. شنو خمسة؟ شنو؟ خمسة. 1 2 3 4 5 6 7 8 10. بتمون بتمون عد. بتمون عاد احكي انا بتمون وراح تعتزل اليسا. المهم بتمون. هاي نفس المكتوبة. يعني شلون؟ نفس المكتوبة، انا ما اعرف. يعني تهون. لا. بتمون، ايه بتمون، نفس هي بتهون. لا تضل تكذب علي. اي اغنية. عرفت لو لا؟ بتمون عاد احكي. لا لا لا، ما عرفت؟ العقاب مالتك غنيها، يلا كملها. عقاب مالتي. يلا علي صوتك وغني. اتمنى من اليسا ما تشاهد هذا الفيديو. يلا. واذا شاهد هذا الفيديو راح اسوي له ابلاغ. سواني دويته. فدوى الله. احكي انا بتمون. لا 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 لا، كمل كمل. بتمون عالدمع ولك بتمون. يا ويلي من قلبك انا السرقية. شنو الكلمة؟ القادمية مو الكاظمية. القادمية. إي. الجاية. يلا. شوف بشارع قصة. اخر جواب. نوع السيارات شيء. بسرعة فضني. تجمع. لا. سيارات. تعرف ولا لا؟ ها؟ تعرف ولا لا؟ لا. معناتها طرق مختصرة. مو قلت لك قصة؟ قصة طرق مختصرة. ارجع راسك من المواسحة. روح جيب الماسحة وتعال بسرعة. بدك تحكي؟ والله روح. وشلون بين عيونك وفوق عيونك، يلا شيل عيونك عيونك على الحياة ويا أهلك. يلا فرشة. فرشخ. اي. هذا يفرش ويفشخ. اكسر ما ساعة كسر. يلا بسرعة. شنو؟ فرشخ. والله بس جملة. فرشخ. جملة صغيرة. لما تنام شو تسوي؟ افرش. يعني شلون؟ تفرش فراش. لا. ها تفرش. جاوبت هواي طلع كلام. لا عليك يلا يلا بسرعة. لما تنام شو تسوي؟ حلم. لا. حلم والله. الفرشخ معناتها يمدد ساقيه بعيدا عن بعض، يعني شلون احنا نقول يشلخ. يفتح رجله. يشلخ شلخ. يلا بس شنو هو؟ اعطيني العقاب مالتك. خشبة السقف خمس خشبات. خشبة السقف السقف خمس خبزات. خشبة السقف خمس خشبات. خشبة السقف خمس خشبات. خشبة السقف خمس خشبات. خشبة السقف خمس خشبات. حلو. شنو شنو؟ بسرعة. وبالنهاية ان شاء الله تعجبكم الحلقة حبايب، لا تنسون اللايكو، مو شنو هيك لايكو. كنت فترة الحلقة ترجع دفرينو. غير ضجج. والله. انت هناك بالزوراء مقابل المسرح، مو مثل هذا اللي بالكرادة يسمونه، ولك اكو مسرح بالزوراء هناك انتظرنا. والله واحد اجانا بالشارع، واحد اجانا بالشارع يقول لنا باكر نشوفكم بالزوراء ان شاء الله، يعني يوم الجمعة. لك والله يوم الجمعة. لا تنسون راح نجيب الكيك وراح نجيب سفن وبيبسي وميرندا، اللي ما يشرب بيبسي راح نعطيه ميرندا، واللي ما يشرب ميرندا راح نجيب له سفن، واللي ما يشرب سفن راح نجيب له شاني، واللي ما يشرب شاني راح وما يحب الكيك راح نجيب له قطعة مال كيك. بس تعالوا. يعني بس تعالوا. bye bye. منصور يلا bye bye.